الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله. درسنا اليوم أعزائي التلاميذ المستوى الرابع ابتدائي يهم مادة الفرنسية. عنوان الدرس لو باسي كومبوزي. إذن سنشرح على بركة الله. إذن أحبائي التلاميذ، أول حاجة نعرفوها شنو هو الباسي كومبوزي. الباسي كومبوزي هو واحد لو طون دو باسي، سي ان طون دو باسي اللي تنديروه بزاف في لوغال، تنديروه بزاف ملي نديرو اون اكسبرسيون اورال ولا سميتو تنستعملو لو طون الباسي كومبوزي. الباسي كومبوزي تيتصرف، تنديرو ان فيرب في الباسي كومبوزي الا لقينا واحد ان سيغتان نومبر ديال لي تيرم. مثلا الا لقينا ايير، هادي لو فيرب ملي تيكون هنا تنديروه باسي كومبوزي. باغ اكزومبل الا لقينا il y a 3 ans. لقينا il y a 3 ans حتى هي نديرو لو فيرب او باسي كومبوزي. إلا لقينا مثلا لو موا ديغنيي، لو موا ديغنيي حتى افيك هاد ليكسبرسيون تنديرو لو طون لي بيجي الكونجوغيزون ديال لو فيرب هنا بغينا نديروه او باسي كومبوزي. لو موا ديغنيي، لاني ديغنيير، لي فاكونس ديغنيي، ليتي ديرني. إن هاد لي زيكسبرسيون تيحتموا علينا باش نديرو لو فيرب اللي بيجي في الفراز هنايا نديروه او باسي او كومبوزي. نتمنى تكون فهمه هاد النقطه. ونمر الى نقطه اخرى هي كيفاش تيكون هاد لو باسي كومبوزي. الا قلت لك صرف لينا ان فيرب باغ اكزومبل في لو باسي كومبوزي، اش خصنا تنديرو؟ اول حاجه خصنا نعرفوا بانه لو باسي كومبوزي تيكون مع دو زوكسيليير، لوكسيليير اتر اي لوكسيليير افوار. هاد لي دو زوكسيليير تنصرفوهم في البريزون. اذا تنديرو لوكسيليير او بريزون تنزيدو عليه البارتيسيب باسي ديال لو فيرب اللي بغينا نصرفو. اذا غادي ندوزو لان اكزومبل باش نفهمو. اكزومبل عاد لوكسيليير افوار او بريزون بلس لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب او بريزون. درس اخر ديال البارتيسيب باسي كيف تنحصلو عليه، تنشدو لو فيرب ونحيدو لا تيرمينيزون بحال هادشكل، نديرو المغاير نديرو باغ اكزومبل شونتي، شونت اشنو البارتيسيب بريزون ديال الفيرب شونتي؟ هو تنديرو او اكسون. اذا كاع لي فيرب ديال البروميي جروب اللي فيهم ار سي كومبوزي. كيف ما تلاحظوا بان لو فيرب شونتي سي ان فيرب دو بروميي جروب. باش نصرفو في باسي كومبوزي بنستعنوا بلو فيرب افوار او بريزون. دونك تنقولوا جي chanté, tu as chanté, elle a chanté, nous avons chanté, vous avez chanté, ils ont chanté. من يكون واضح. لاحظنا بانه لو بارتيسيب باسي ديال لو فيرب ما شونج با، دائما اكسون في لا فان ديالو، وانه انو ساكورد با. يعني اشنا هو انو ساكورد با؟ هي ماشي الا تكلم جو، الا كان بيرسون ماسكولين ولا فيمينا تيبقى لو بارتيسيب باسي هو. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد النقطه. ونمر الى فيرب اخر في الباسي كومبوزي. دابا كيف ما تلاحظوا الجميع انه لو فيرب لا كونجوغيزون ديال لو فيرب ديال الدوزيام جروب حتى هو تنصرفو مع لوكسيليير افوار. جي فيني، اكزومبل فينير، tu as fini, il a fini, nous avons fini, vous avez fini, ils ont fini. تا هو تلاحظوا بانه البارتيسيب باسي ديال لو فيرب شنو هو؟ تنحيدو ار وتنخليو اي. اذن كاع لي فيرب دو دوزيام جروب بارتيسيب باسي ديالهم هو افيك لا فان، البون في لا فان اي. نتمنى تكون هاد النقطه واضحه، ونديرو تمارين اكثر ولا دي فيرب اكثر باش نتمكنوا منهم. اذا نمروا الى ثالث اكزومبل، ثالث مثال اللي هو لا كونجوغيزون دان فيرب دو ترويزيام جروب افيك لوكسيليير افوار. دونك هزينا le verbe prendre. Le verbe prendre au passé composé هو j'ai pris, tu as pris, il a pris, nous avons pris, vous avez pris, ils ont pris. إذا نلاحظوا جميع بأنه il ne s'accorde pas avec le genre ou le nombre ديال le sujet. Donc il ne change pas. Le participe passé avec l'auxiliaire avoir ne change pas. دائما تيبقى
على نفس الصورة ديالو. نتمنى هاد المرحلة تكونوا فهمتوا كيفاش تصرفوا لو فيرب au passé composé avec l'auxiliaire avoir. ونمروا إلى l'auxiliaire être. إذا هنايا تلاحظوا بأنه لا conjugaison ديال un verbe au passé composé avec l'auxiliaire être. La différence الاختلاف اللي كاين بين avec l'auxiliaire avoir و l'auxiliaire être هو l'auxiliaire être le verbe ولا le participe passé accordé il s'accorde يعني تيتلائم مع le sujet. يعني إلا كان le sujet féminin تنزيدو او، إلا كانوا masculin تنحي ما تتكونش او. إذا كيفاش ناخذ لنا ان exemple de verbe le verbe un verbe de premier groupe passé. إذا la conjugaison de verbe passé c'est un verbe qui se conjugue avec l'auxiliaire être. إذا تلاحظوا هنا بالأحمر لأنه le verbe être au présent je suis, tu es, elle est, nous sommes, vous êtes, elles sont, elles sont. هنايا كيف ما تلاحظوا le participe passé ديال le verbe passé c'est un verbe de premier groupe هو accent à la fin تنحيدو ار وتنديرو accent. ولكن إلا كانت هاد لا بيرسون ولا لو سوجي اللي تيهضر un nom féminin ضروري نزيدو او. إذا je suis passé, tu es passé إلا كانت féminin نزيدو او. il est passé bien sûr le sujet هنايا il est singulier ou masculin donc تنديرو passé. elle est passée c'est un nom féminin donc passé il prend e. nous sommes passés il s'accorde en genre et en nombre تنلاحظوا ZS لأنه nous sommes pluriel. وإلا كان le sujet féminin تنزيدو deux e accent S. avec vous كذلك حتى هي تنزيدو e. ils sont passés ils s'accordent en genre et en nombre. elles sont ils s'accordent تنزيدو deux e S لأنه le sujet est féminin. نتمنى تفهموا هاد النقطة ديال الباسي كومبوزي. وإلى فيديو قادم بحول الله.